لأجل الحرية والديمقراطية والسلام. بشكل أدق الشعار اللي اترفع من أول حراك: حرية، سلام وعدالة، والثورة خيار الشعب. دور الشباب السوداني من البنات والأولاد دور عظيم جدا من خلال تنظيم فيما يعرف بلجان المقاومة في الأحياء. هو أغلبه من الأغلبية من الجيل اللي اتولد في زمن الإنقاذ في 30 سنة الأخيرة. إحساسهم بالضياع اللي حاصل، العطالة، لا توجد صحة، لا تعليم ولا حرية تعبير، إضافة لمتابعته لما يحدث في العالم الخارجي من حراك، من حياة كريمة يعني يستحقونها بجدارة. دي كانت سبب أساسي جدا خلى الشباب يطلع للشارع ويتصدى للرصاص وللسلطة الدموية. أنا لا أثق في المؤسسة العسكرية، تحديداً المؤسسة العسكرية الموجودة الآن في السودان، لأن هي امتداد للنظام السابق. لا أثق فيها، ولكن أثق في حكمة تجمع المهنيين في إعادة هيكلة وخلق آليات جديدة لمسألة النضال. طبعا التحديات اولا ما في امن في السودان لانتشار قوات الدعم السريع او ما يعرف بالجنجويد، المحاور الاقليميه والدوليه وتدخلها داخل السودان، الدور اللي بيلعبه الاتحاد الافريقي من ناحيه التامين على الدوله المدنيه، ومن ناحيه اخرى في تراخي، يعني من متابعتي في تراخي الدور الامريكي، الدور الاماراتي، الدور السعودي، عوده اللاجئين والنازحين، لأن دي مرتبطة بمسألة العدالة، فيكون من الصعب جدا عودتهم أو إعادة بناء السودان في ظل إنه الواحد من اللي حاكمين الآن في المجلس العسكري حميدتي هو قائد الجنجويد، ومن ناحية أخرى البرهان هو اللي قاد أول حملة إبادة جماعية في دارفور. الثورة المضادة هي أصلا موجودة لأن الدولة العميقة موجودة، لم يتم تفكيك الدولة العميقة ولا صحافة الدولة العميقة موجودة، كتائب الظل موجودة، الميليشيات، يعني النظام السابق موجود بأشكال مختلفة لكن بنفس العقلية. هم نفسهم بعيدوا في إعادة إنتاج النظام السابق. من الأفضل مساندة الشعب السوداني وتطلعاته لأجل الحرية والسلام والعدالة، الشعارات اللي رفعها من بداية الثورة.